اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري، اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا. يا سلام، حتى فرعون فقولا له قولا ايه لعله يتذكر او ايه او يخشى. وسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام قال لنا يسروا ولا ايه بشروا. اللي يعمل بهذا الحديث، هذا الحديث فيه نص العلم، نص العلم في هذا الايه الحديث. تقدر تعرف العلم كله لو انت مشيت على القاعدة دي. كل الاسلام موجود في الحديث ده. يسروا ولا ايه بشروا ولا ايه. بشر الناس، ما تبشرهم بالحاجات الحلوة. انما يا اخي في قراء عجاب جدا، في قراء كل ما اجي اقف وراه اصلي تلاقيه اول ما يبدا بايات العذاب. يا عم ايه بشر، لما تبقى مع نفسك كده اقرا زي ما انت عاوز، انما مع الناس هات بقى الايات اللي فيها الرحمه والايات اللي فيها الحاجات الحلوه ديت. مش كده ولا ايه؟ لا، مع الناس تبشر، انت بقى مع نفسك اعمل اللي انت عاوزه، انما مع الخلق تيسر. انت عاوز تصعب على نفسك ماشي. هلك المتنطعون. المتنطع ده ايه؟ هالك. لا تتنطع، ما تشددش على نفسك.